تحمير تحمير دار، اللهم بارك. داكشي يا سلام. كيدير الحامض، كيدير الثرود. هاد القريعه شحال داير؟ نعاودوا واش الهضرة. السلام عليكم la famille، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. اليوم vlog جديد، فيديو جديد، واليوم راه غيرنا البلاصة وجينا ليساس فالاخوان نبارطاجيو معكم اكل الشوارع. صراحة نتمنى من الله تكون شي حاجة زوينه. ولا كنتي انت ولا انت اول مرة شي la chaîne، ما تنساش دعمنا ب like، commentaire، subscribe. و let's go الاخوان نشوفوا اكل الشوارع اللي في ليساس. الدراري، ليساس راه عامرة مع العواشر دابا. اول حاجة كنبغي نقول لكم مبروك عواشركم. صراحة الاجواء عامرة هنا في ليساسفه، وهنا راه جينا باش نقلبوا على اكل الشارع، هادشي اللي كاين. ولا لقينا شي واحد راه غتشوفوه معنا في الفيديو. الدراري، ليساسفه راه عامرة دابا، شعبي، احياء شعبيه. اكثر صراحة زوينة زوينه. وصراحة قالوا لنا واحد السيد كيدير اكل الشوارع، غنمشيو عنده غنبارطاجيو معكم واش ناضي ولا ما ناضيش. نتوما اللي غتحكموا، خلوا لي الراي ديالكم. let's go الدراري، هادي ليساس عامرة عامرة دابا. الاخوان عرفت عاد من جايين عند مطعم اخوين fast food. صراحة كيعاودوا عليهم ناضين، وجينا عندهم باش نشوفوا اكل الشوارع ديالهم واش ناضي ولا ما ناضيش. هادشي اللي كاين، خليكم معنا. راه وصلنا عند الاخ، صراحة داكشي عنده ناضي واول مرة غنجي عنده. السلام عليكم. السلام. هو زوين، كي داير؟ بخير، صحيحه، شي مزيان؟ جينا معطلين ولا باقي شويه؟ شي حاجه. اش كاين عندك تما؟ باقي شوية التقليه، كاين كفته وكاين الدجاج، هما اللي باقي. دجاج ولين؟ كاين كبده مشوية وكاين دجاج مشوي. دجاج مشوي. صاوب لينا شي جوج نصايصات ديال اللحم الراس. كيشاهي الخوت هاك اللحم الراس عنده، تبارك الله. داكشي زوين ناضي انتك. ها الكبده والدجاج. هذا هو المأكولات. اخوين غني عن التعريف، ما نعاودوش الهضرة. صراحة الاخوان داكشي زوين وكيشهي وكاين النقاوه. راه مأكولات الاخوين غني عن التعريف، الناس ديال ليساس راه عارفينه. واليوم جينا نجربوا عنده الماكلة، كنت شحال من يوم باغي نجي نجربها، واليوم عاد الشاب والله القسم. انا راه بغيت نجرب هاد لحم بالراس، وهنايا راه عندي الكفشه، هنا الدجاج بالدغميره، هنا الكبده والدجاج مشوي. غيصايب لينا واحد جوج نصايصات غندوقوهم. اليوم حنا راه في ليساسفو ونبارطاجيو معكم اكل الشارع ديال ليساسفو. هو كيصايب لينا نصايصات، تحمير تحمير الله يبارك. على بركة الله. زيد شي صيف. بحال وليت بحال. جيتي مع ال finale، جيتي مع لا، الأخير. جينا الخوات. اخوان جينا مع اللمسة الاخيرة، ولكن كلشي على الاخر كيكون داكشي زوين. بسم الله. ما نصيصاش تبارك الله. إلى الخوت اللي كيبان دغمه تبارك الله. غنصيص الاخر، اللهم بارك. دابا ندوزو لمرحلة التذوق، شوفوا داكشي واش nice ولا ماشي nice. انا الدراري اللهم بارك. شوفوا داير، بسم الله بسم الله. ليه كريس الدراري، والله ليه كريس تبارك الله. كاين الحمص، التقليه، لحم الراس، التغميره ديال الدجاج. دابا كيقول لك كاين شي ناس كيقول لك المغرب ما فيهش، فيه الجوع، فيه هادي، فيه هذا راه ما تلقاش في شي بلاصة اخرى، تلقاه بشي ثمن خيال. انا maximum 10 دراهم كاع maximum. كتمشي للمدينة كتلقى داير 300 ريال. كاين شي بلايص كيحسبوا 15 درهم، 20 درهم. علاش كنقول لك الاحياء الشعبية؟ الاحياء الشعبية زوينة، فيها المعيشة زوينة، كلشي يعيش، ولاد الشعب كلشي يعيش. علاش سير تكون دابا في معارف ولا مدينة قديمة غتجبر اشمينه خيالية، supermarché يات اشمينه غالية يا اخوان. ولكن حي شعبي 100 درهم، 70 درهم تعيش، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. كاسكروط تغدى 10 دراهم ماشي زوينة. احسن بلاد هي المغرب، ما نعاودوش الهضرة، امور مضبوطة. خد الحيمه. هادي ما خصهاش تضيع. انا ما بغاش يعيش والله، داكشي يا سلام. دراري بقيتو علينا المناضه ما خداماش، كدعم اسرائيل كذا كذا. حنا حيدنا المناضه وتعيش فلسطين والنصر ان شاء الله. هادشي اللي كاين. شاي مغربي. هو انا. هادشي بحال سخون. بسم الله. دكه صحراويه مال. الله والله الا الدكيكه اللهم بارك لزوينه الاخوان. هذه احسن من المناضه، احسن من المشروبات الغازية. الناس اللي كتشرب المشروبات الغازية حاول تبعدوا منها. واه ترى دكيكه تبارك الله مزيان ملي كان. ممتاز حق الله. واه اش كديره؟ ترى زوينة زوينة. مع الدغمه الاخرى تكون ناضيه. الدغمه الاخرى. الدغمه. شيء صحي. ما يمكنش احسن من المناضه. ولي كيجاك النص. نص ناضي. صراحة مدغمه، شنو هو؟ حتى كندغ هو كيندغ. حتى النص راه مليح، لا كريس لا كريس، كيتلصق الخوت والله الا كيتلصق. ناضي ناضي. هاد السيد كاين في ليساسفه، جينا عنده واخا لقينا دابا مع العواشر وهادشي الذكرى ديال المناسبة دنيا عامرة، لقينا داكشي قليل فهمتي، ولكن صورنا مع هادشي اللي شفتو. ودابا غنجيبو دوره ان شاء الله، نجيبوها هنا في السوق ديال ليساسفه. هي لعيبة لقينا شعبية street food راه غنبارطاجيوها معاك. خوان دابا راه قصينا الموضوع عند الاخ، غنسولوه شحال نصيص. الرئيس شحال نصيص؟ 10 دراهم. كويز ديال شي 10 دراهم نصيص الاخوان. صراحة 10 زوين والله، ويستاهل التجربة. الناس ديال ليساسفه ديال حي حساني الولفه جاو عند هاد السيد هذا، ها هو راه عنده داكشي زوين ونقي ويستاهل التجربة. تاكل بعينيك مغمضين، ما كاينش مزاح، امور مضبوطة. كما شفتوا الاخوان راه 10 دراهم نصيص. دابا غنجيبو دوره في السوق. العواشر دابا عامرة الدعوة، بيلا عامرة بالله. دابا غندورو هنايا في ليساسفه نشوفو الاجواء الشعبية. هما الدراري. تحية الدراري ديال ليساسفه. الله يعاونكم. دراري ناضيين تبارك الله، خدامين. كاينه الديسيره معلم. دابا خاصنا شي لعيبة نكملوا بها الاخوان، شي fruit شي عصير ويكون ديال الشارع. كندور في الجوطيه ديال ليساسفه هما يبانوا لي واحد البرايواش ناضين وكيشهيو وعنده واحد المكافحه، ما بغيناش نصورها. هي ها هي، اجيو تاكلوا، مرحبا بكم. ها هما البرايواش كيبداو من 3 دراهم ياك؟ من 3 دراهم حتى 10 دراهم. بنت الشعب شي مكافحة خدامه على راسها. اش بغيتي انت؟ انا اخويا اللي خديت. شنو عندك هنا؟ عندك حلوة حار. هادو مالحين. مالحين زيدي وهادي. وكاينين وسيطناش، ولكن وسيطناش حتى العشية. حتى العشية باقيين معطلين. صحيح. دابا بغيتي مثلث ولا هادي؟ عطينا شي جوج من هادو. واخا مرحبا، ولكن لا لا ما بغاش تبان الخوت. تحياتي لها. المهم مكافحة هي بريواش حسين مرات يجيو عندنا في ليساس. هادشي اللي كاين. دابا ناخذ هاد البريوات ونمشيو نذوقوهم واش ناضيين ولا ما ناضيين. الله يحفظك. هما البريوات غنديهم شي بلايصه وغنذوقوهم. دابا راه خديت داك البريوات، غنمشي شي بلايصه ما يكونش فيها الصداع وغنذوقهم، حيت تما كاين ما كاينش فين تريح. دابا غنطلع شي بلايصه، فهمتي، راكم عارفين، نذوقهم شي بلايصه وصافي. هادشي اللي اخوان. هادو هما البريوات ديالنا. اما اللهم بارك. بسم الله. في واحد القرميشه، يا سلام، دريه مكافحة تبارك الله. الدنيا عامرة بزاف. في واحد الطريف ديال الكالامار، لا الكروفيط دايرين. الدريه كاينه في الجوطي ديال ليساسفه، مكافحة خدامه الله يسهل عليها. امور مضبوطة. حاجة كنقول لكم زوينة ما زويناش ما زويناش. هذه تستاهل التجربة هاد البريوات، الثمن مناسب اللي هو 3 دراهم الوحدة. ما نعاودوش الهضرة. La famille من بعد ما تذوقنا دوك البرايوات وداك المصيص صراحة واعر وداكشي زوين تبارك الله هنا في ليساسفه. ويبان لي واحد مول ال fruits مكافئ خدام ولد الشعب الله يسهل عليه. المهم ضروري غنذوقوا عنده هاد ال fruit هذا وعصير ناضي ناضي. الفراريس ديالو هو ما بغاش يبان، يعني كيدير الحامض كيدير ال fruit داكشي زوين. هذه الطويبه ديالو. دابا غادي ناخذ من عندو هاد القريعه. هاد القريعه شحال داير؟ 4 دراهم. لا غلا مسكين. هاي ناخذ من عندو جوج، شوفوا داكشي واش ناضي ولا ما ناضي. صايب لينا شي جوج. كاين اللي ما كيبغيش يبان، الدراري راه عارفين نتوما، فهمت. الروبيني، شتي الروبيني داكشي ناضي. مرحبا، ناضي اكثر من ناضي. بسم الله. غندوق حدا هنايا الخوش، انا ما نمشيش ناضي، نقول لكم ناضي ما ناضيش ما ناضيش. بسم الله. نزيدو القم الاخر. نعاودو الهضرة، داكشي ناضي تبارك الله. والله الا كتبرد على القلب الخوش، هذاكشي bien glacé، يا سلام. راه شي وحده اخرى. شنو كدير فيه؟ خوخ banane ليمون. اش كيقول هذا؟ خوخ banane ليمون. دراري عصير ناضي ولا ما ناضي؟ والله الا الدراري زوين بالله. 4 دراهم راه الثمن زوين. طبيعي هذاك zéro produit. ياك ما فيهش produit، امور مضبوطة. كاين اللي كيدير فيه produit اخوان، كاين اللي كيدير فيه produit. باش كتعرف produit؟ خاسر بزاف. هذه معلومة الاخوان ديروها في بالك. كاع العصير كيبان لك خاشر بزاف راه فيه produit. يا سلام. وهنا la famille وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، vlog ديالنا في ليساسفه، جولة الاكل الشارع في ليساسفه، احياء شعبية، ناس زوينة هنايا صراحة اخوان وشعبيين كيتعاملوا معاملة صراحة زوينة. كانت واحد الوقيته اللي زوينة، نتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم. ولا كنتي انت ولا انت اول مرة شتي هاد la chaîne ما تنساش دعمنا بال like commentaire subscribe وهادشي اللي كاين الاخوان. وسمحوا لينا الى زعقات لينا شي كلمة او شي حاجة في المونتاج، راه كنصوروا كنمونطيو كنبوستيو الفيديو، هادشي اللي كاين. وتحياتي لكم وكنبغيكم كاملين، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.